قلت لك اليوم واجد صعيب الماتش اليوم. شنو هذا الشهر؟ مرحبا بك. والله الحمد لله، الحمد لله ماتش صعيب وترجي مستانس وقت اللي نلعبوا sous pression وبالغسره، وقت اللي يجي ماتش معناها لازم نربحوا ولا نعملوا résultat positif باش نتعداو باش نترشحوا، تلقاو رجال الحمد لله. جمهورنا كي مسنسنا ديما معانا، ان شاء الله قدام، ان شاء الله سنين نفرحوا بال Champions League ان شاء الله. انا لعبت مقطع، مش حاب اكثر من هكا صاحبي. لعبت مقطع فداء لاخواتي وللناس الباهيه والجمهور الترجي الناس الكل. الحمد لله الحمد لله، اللي عملنا l'essentiel demi-finale، توا لازمنا نخمو ان شاء الله حتى كان مش معاهم في ال demi-finale، moi عملنا l'essentiel وان شاء الله الاولاد يكملوا jusqu'au bout، وان شاء الله ما تضيعش علينا ال titre هذا ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا حاضرين اكثر من هكا ان شاء الله. retour يوسف ديما ال retour retour، سايب من ال retour يزيك من ال retour. خلاص يا جماعة خلاص.